Assalamu alaikum. On va compléter notre base de données. Nous allons ajouter à la liste des observations d'autres informations. دابا عندنا هاد الملاحظات عندنا فيها حسن جدا، حسن، مستحسن، لا بأس به، متوسط. ولكن دون المتوسط وممتاز خصنا نزيدوها في هاد لا ليست. يعني سو كيفي غادي نرجعو لا ميم بروسيدور اللي درنا باش صوبناها. نرجع لفي 2 هنايا وغادي نزيد ضعيف، ممتاز، sélectionner observation j'ai la feuille 1 données on sélectionne ملاحظات هاد la case validation des données, validation de données, la liste هنا observe. OK. Voilà, أنا درت لا mise à jour ديال الملاحظات. C'est bon. المهم هنا on va compléter le tableau ديالنا. دوبل كليك هنايا. المهم لي ماتريكول غيكون عندكم ماشي مشكل. بالنسبة عندنا هذا عندنا قسم واحد، هذا دوبل كليك كذلك عندنا نفس الشعبة، عندنا نفس القسم. إلا كليكيت دوبل كليك كيعطيني لانكريمونطاسيون. دونك كنجي لهنايا أنا عندي نفس القسم، يعني هنايا انكريمونطا، غنكليكي هنايا غندير كوبي لي سيلول باش يعطيني نفس القسم. داكوغ، فوالا. دونك غنشوفو دابا كيفاش غنسيزيو لي نوت. دابا بغينا نسيزيو لي نوت. شنو اللي غادي نحتاج؟ لي كولون اللي غادي نحتاج الاسم والنسب، وغادي نحتاج المادة النقاط بالنقاط ديالها والملاحظات. داكوغ، اذا هادو المستوى والقسم غادي نسيليكسيونيهم ونماسكي بوطون دروا دو لا سوري، ماسكي. فوالا. دونك وغندير واحد العملية باش نفيكسي لو نو اي برينو، نفيكسيه ويبقاو يجيو عندي المواد باش ما يبقاش عندي ليكرون انكومبري، ونسيزي على خاطري، يعني كل مادة نتكونسونطر عليها. داكوغ، إذا غنكليكي هنا ونكليكي سوغ افيشاج، فيجي لي فولي، داكوغ، دو فاسون أنني هاديك الساعة ممكن أنني ماسكي حتى هذا تبقى عندي المسألة هكذا ونخدم أليز. دونك on va saisir 13,10 15,30 12, 40, 10,
14 50 17 10 50 8 7 50. داكوغ. بالنسبة للنقطة في المعامل ديجا عطيناها لا فورمول ديالها، يعني السيفي باش تكليكي دوبل كليك هو كيكالكولي لك لا فورمول. هاديك الساعة غادي تعطي الملاحظات. حسن جدا. لا بأس به. مستحسن. لا بأس به. متوسط. مستحسن. حسن جدا. متوسط. دابا غنمشيو لمادة أخرى. دونك باش نقربوا الاسم والنسب للمادة اللي غادي نديرو فيها لا سيزي، غنسيليكسيوني المادة اللي ديجا سيزي، كليكي سور ماسكي، فوالا، ونخدم كذلك ألاز. فوالا، قمنا سيزي لو طابلو كامل. داكوغ. دونك بالنسبة للمجموع ديجا عندي لا فورمول، جو كليك دوبل كليك كيعطيني المجموع ديال جميع التلاميذ. بالنسبة للدورة الأولى قلنا ديجا اون باز دو دوني ديال لي نوت ودخلناهم او خديناهم اكستري من لا باز دو دوني ديال الدورة الأولى فين دخلنا لي نوت بحال هادي نيت. دونك عندنا الدورة الثانية ديجا دخلنا ليها لا فورمول ديالها، دوبل كليك بما ان عندها النقاط والنقطة في المعامل والمجموع ديالها. دونك دوبل كليك تعطينا معدل الدورة الثانية. بقى لنا المعدل العام حتى هو دوبل كليك لأن ديجا عنده لي دوني وعنده لا فورمول ديالو. دوبل كليك، فوالا. دابا بقات لنا ملاحظات ديال الإدارة، يعني واش ناجح أو رصيد. هنا غادي نديرو ان كونديسيون، غنديرو واحد لا فورمول فيها ان كونديسيون، نديرو إيغال si ouvrez la parenthèse غنتيستيو على المعدل العام، يعني la cellule B6 supérieure
ou égal 10 point virgule فتح لي guillemets وغادي نكتبو ناجح point virgule فتح لي guillemets ونكتبو راسب ونسد القوس اونتري. فوالا اذا عندنا المعدل العام 13,51 ça veut dire il est supérieur à la moyenne à 10. اذا غادي نعمموها على لو طابلو كامل. دونك هنا عندنا 10,04 ناجح، 10,05 ناجح، 9,83 راسب، 10,63 ناجح، 10,90 ناجح، 10,17 ناجح، 9,51 9,51 راسب، 9,66 راسب. دابا بغينا نغيرو لا ميزون فورم ديال هاد الملاحظات ديال الإدارة ناجح أو راسب. يعني لا ميزون فورم هي غرا ايطاليك سوليني الى اخره ولا لا كولور. المهم دابا حنا بغينا نغيرو لا ميزون فورم ولكن افيك كونديسيون. الا كان ناجح لا كولور فيرت، كان راسب لا كولور روج. دونك هذه لا ميزون فورم كونديسيونيل افيك هي ميزون فورم يعني غتغير اللون ولكن avec une condition. إلا كان ناجح تعطيها واحد لا كولور، إلا كان راسب تعطيها واحد لا كولور، يعني هذه هي لا كونديسيون. دونك comment faire la mise en forme conditionnelle؟ On sélectionne la première cellule, sélectionnez la première cellule, cliquez sur l'onglet accueil, cliquez sur mise en forme conditionnelle, cliquez sur gérer les règles, nouvelles règles. هذا هو le gestionnaire des règles de mise en forme conditionnelle. Cliquez nouvelles règles. Sélectionnez appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contiennent la valeur de la cellule. هنايا غادي تحدد واش كومبري اونتر ولا ايغال ا. ندير ايغال ا. انا عندي واحد لا كونديسيون محدده ناجح غنعطيها واحد لا فورم واحد لا كولور، نختار لها واحد لا كولور غندير اوكي. اوكي دابا بالنسبه لراسب غادي ندير une nouvelle règle, appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contiennent la valeur de la cellule égale à راسب. نعطيها واحد لا كولور، نعطيها une couleur rouge. اوكي اوكي appliquer. اوكي تابليكات لنا على la première cellule. دونك غادي نعممها على لو طابلو كامل، نعطيها واحد لا كولور. فوالا هاد l'opération ديال la mise en forme conditionnelle nous facilite la lecture de la base de données. D'accord. إلى اللقاء مع الدرس القادم إن شاء الله تعالى.